تناول الرمان بهذه الطريقة الصحيحة، وضعه في هذا المكان قبل النوم، واستعد شبابك، وشاهد ما الذي سيحدث لك في الأسبوع الأول. مفاجأة مذهلة ستغير حياتك حتى لو كنت تبلغ من العمر 70 سنة. ولكن في البداية سنوجه هذه الأسئلة للمتابعين: هل تعاني من مرض السكري وخصوصا النوع الثاني؟ وماذا عن مشكلات في المعدة والقولون والتهاب الكبد؟ وهل تعاني من مشاكل في القلب والشرايين أو ارتفاع في ضغط الدم؟ وماذا عن التهابات المفاصل وآلام الجسم؟ إذا كنت تعاني من أحد هذه الأمراض فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على علاج كل هذه الأمراض فقط بمكون واحد، إنه الرمان. ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت الرمان ولو لمرة واحدة، اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. ما هي فوائد الرمان؟ إليك 7 فوائد للرمان، وهذه هي أضرار الإسراف في تناوله. أولا، ما هي فوائد الرمان؟ هذا ما سنجيب عليه من خلال هذا الفيديو، ونتعرف على أهم فوائد وأضرار هذه الفاكهة باعتبارها من أهم الفاكهة التي ذكرت في القرآن الكريم، حيث يقول الله تعالى في سورة الرحمن: فيها فاكهة ونخل ورمان. وفيما يلي نتعرف على ما هي فوائد الرمان وما هي الطريقة الأفضل لتناول الرمان. نتعرف الآن على فوائد الرمان المذهلة وعلاقة هذا بوقت تناوله. دعونا نبدأ قبل أن نتعرف على فوائد الرمان المذهلة. علاقة هذه الفوائد بوقت تناوله: حسب بعض الدراسات وجدت أن الرمان يجب أن يأتي دائما في نهاية وجبة العشاء، بحيث يكون آخر طعام يختم به الإنسان يومه. والحقيقة قد نستغرب لما يكون الرمان دائما في آخر الطعام وفي آخر وجبة من النهار. تشير الدراسات التي أجريت على بعض البالغين أن تناول عصير الرمان يوميا لمدة أسبوعين قد زاد نسبة التستوستيرون في اللعاب بنسبة 24%. والحقيقة أن هذا مذهل، لأن التستوستيرون هو الهرمون المسؤول عن نمو العضلات وزيادة حجم وكثافة العظام في الجسم وتحسين القدرة الصحية عند الرجال. ومن ناحية أخرى، وجد أن الرمان غني بمادة البونيك كلاجين. هذه المادة تتحول في الأمعاء إلى مادة اليوروليثيلثي، وهي مادة تتركز في غدة البروستات عند الرجال، وكذلك في الأمعاء الدقيقة والأمعاء الغليظة. ويبدو أن هذه المادة كمستقبل من مستقبلات بكتيريا الأمعاء لها دور في توازن هذه البكتيريا. وقد أجريت تجارب على مجموعة من الناس طلب منهم أن يتناولوا الرمان بحيث يكون آخر طعام يتم تناوله قبل النوم، وأن يعطوا الملاحظات. فكانت أهم الملاحظات التي جاءت هو اختفاء رائحة الفم بعد الاستيقاظ من النوم وبشكل ممتاز ومدهش. ولعل هذا ما يفسر لماذا يكون أفضل وقت لتناول الرمان في آخر صلاة وأيضا آخر طعام. ولعل هذا ما يفسر قول الإمام علي كرم الله وجهه، فعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كل الرمان بشحمه فإنه دباغ المعدة. رواه الهيثمي. قد يتساءل البعض: ما المقصود بكل الرمان بشحمه ودباغ المعدة؟ الجواب: ثبت حقيقة فوائد قشر الرمان للتخفيف من الحموضة وقرحة المعدة والتهابها. والحديث الذي ذكرناه للإمام علي كرم الله وجهه يقول فيه: كل الرمان بشحمه، أي كل الرمان بشحمه لأنه دباغ للمعدة، وشحمه هو القشرة البيضاء والقطعة التي فيها فصوص. هل الرمان يفيد في تنزيل الوزن؟ لم يثبت علميا بأن الرمان له دور في تنزيل الوزن، ولكنه كفواكه قليلة السعرات يعتبر من الأطعمة الجيدة التي يمكن استخدامها أثناء الحمية الغذائية لتنزيل الوزن. وكثير من الناس يخلط بين تنزيل الوزن وتنزيل الكوليسترول والدهون الثلاثية في الدم. فما أثبت عن الرمان أن له دور في تخفيض الكوليسترول الضار في الدم، ولذلك ننصح دائما مرضى تصلب الشرايين وارتفاع الكوليسترول بالإكثار من تناول عصير الرمان. كما أن هناك مجموعة من الدراسات تفيد أن للرمان فوائد كثيرة. أولا، يعزز صحة القلب. أثبتت الدراسات أن تناول حبوب الرمان تقلل من مستوى الدهون الثلاثية في الدم ومن ثم الكوليسترول الضار في الدم،
ويقلل من خطر تأكسد الكوليسترول الذي يؤثر بالسلب على صحة القلب. ومن ثم فإن للرمان فائدة هامة في خفض ضغط الدم المرتفع. ثانيا، التقليل من خطر الإصابة بالأمراض السرطانية، حيث يعمل الرمان على إبطاء عملية انقسام الخلايا المصابة بالسرطان، فضلا عن القضاء على الخلايا السرطانية نفسها. وللرمان عظيم الأثر في الوقاية من الإصابة بمرض السرطان الثدي ومرض سرطان البروستاتا. ثالثا، تحسين عملية الهضم، يحتوي الرمان على الألياف التي تحسن عملية الهضم وتسهل هضم الطعام. ومن ثم علاج اضطرابات الأمعاء والتقليل من فرص الإصابة بعسر الهضم والتهابات المعدة والإثنى عشر. رابعا، يعزز من صحة الجهاز المناعي. الرمان يحتوي على فيتامين A وفيتامين C الذي يساعد في تعزيز الجهاز المناعي وتقوية المناعة، ومن ثم إنتاج أجسام مناعية مضادة للفيروسات والأوبئة. خامسا، يعطي مظهر صحي للبشرة لما فيه من فيتامينات ومضادات للأكسدة، وخاصة فيتامين C يعطي مظهر صحي للبشرة ويقضي على علامات التقدم في العمر. سادسا، علاج التهاب المفاصل، يحتوي الرمان على مواد مضادة للالتهاب حيث تقلل من التهاب المفاصل. سابعا، يقلل من خطر الإصابة بالزهايمر، حيث يعمل الرمان على تقليل تراكم مادة الإمام ويت البروتينية في المخ مع تقدم العمر، ومن ثم تقلل من فرصة الإصابة بالزهايمر، بالإضافة إلى أنه يقلل من هرمون الكورتيزول الذي يعمل على زيادة التوتر. ومن ثم تناول الرمان يعطي إحساس بالراحة والاسترخاء. لكن ما هي أضرار الرمان؟ وبعد ذلك سنتعرف على الطريقة الأفضل لتناوله. الرمان قد يشكل خطرا على المرأة أثناء فترة الحمل، فقد يصيبها بالإجهاد. أيضا يؤثر على ضغط الدم، لذلك يفضل عدم الإسراف في تناوله لمرضى الضغط المنخفض. هناك بعض الأشخاص الذين يعانون من حساسية الرمان، ومن ثم تناوله يصيبهم بتورم في الوجه وصعوبة في التنفس وتورم وألم في الفم وطفح جلدي وصعوبة في البلع. وسنختتم هذا الفيديو بالحديث عن أفضل طريقة لعمل عصير الرمان. يمكن وضع الرمان في الخلاط الكهربائي وخلطه جيدا، ونضع العصير مع الماء في قدر على نار متوسطة ونغليه، ونصفي المزيج ثم نضعه في الثلاجة ونقدمه في أكواب. ويمكن أن نلجأ إلى عصير الرمان بالليمون، حيث نضع الرمان في الخلاط الكهربائي مع نصف كوب من الماء، ونصفي المزيج في إبريق واسع، ونضيف الماء المتبقي إلى الإبريق مع السكر والملح وعصير الليمون الحامض، ونقلب المكونات جيدا، ونوزع العصير على أكواب. قد يجد البعض صعوبة في طريقة إخراج حبات الرمان، ولذلك سوف نقدم طريقة بسيطة وسهلة ومفيدة لإخراج حبات الرمان بسهولة. نغسل ثمرة الرمان ونقوم بقطعها من الأعلى من جهة التاج بحذر، ونزيل التاج وجزء بسيط من تحته بحيث تظهر لنا حبات الرمان بشكل واضح. نقطع حبة الرمان من الأعلى إلى الأسفل بشكل خطوط عمودية، ولا يكون التقطيع عميقا حتى لا تتلف الحبيبات الداخلية بالسكين، ويكون التقطيع من الخارج فقط. نضع إناء أو صحن تحت ثمرة الرمان لكي تسقط الحبات فيها، ثم نقلب حبة الرمان ونضرب عليها عدة ضربات بواسطة ملعقة. هنا ستتم تساقط حبات الرمان بكل سهولة، إذ بقى منها شيء يمكن إخراجها بالملعقة. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.